سلام سلام. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم الحلوة ديال الرخامه ومن لا يعرفها، محبوبه الجماهير، ولكن غنشاركها مع المبتدئات باش كتنجح ليهم وكتجي على هذا الشكل هذا. الى عجبكم la vidéo ما تنساوش like، اللي ما مابونيش في الصفحة ديالي مرحبا به. هنايا خديت كيلو ديال الكاوكاو حمرته وغادي نضيف ليه غير واحد شوية ديال البسكوي. هنا خديت البسكوي ديال سبيكيلوس، نتوما ديروا اي نوع كيعجبكم. صافي هنايا بالنسبة للكاوكاو والبسكوي غادي غير نهرمشهم، يعني ما نطحنهمش بزاف. من بعد ما هرمشت البسكوي والكاوكاو كنحصلوا على هذا الشكل هذا. غادي نضيف ليه الكراميل، يعني تقريبا واحد 2 معالق كبار، ونضيف العسل على حسب الكمية اللي عندكم ديال الكاوكاو. صافي هنا غادي نبقى نجمع الخليط ديالي مزيان. غادي نحاول ندير يدي من الاحسن باش تجمع لي العقدة مزيانه. صافي هنايا غادي نجيب الورق ديال المطبخ وغادي نطلقها فيه بالوراق، نحاولوا نقادوها ونجيبوها على هذا الشكل هذا، ما تكونش طبقه اللي رقيقه، نديروها على هذا السمك هذا كيف ما كتشوفوا، ونقادوها من الجوانب باش ما كنضيعوش فيها بزاف، يعني في التقطاع باش كنبغيو نقادوها. صافي نحاول ندير يعني قياس واحد، ما نديرش شي طالع شي هابط. وبالنسبة للمبتدئات فاش تجيو تصايبوها غادي نضيفوا اول حاجة الشوكولا السوداء. هنا بالنسبة للشوكولا فاش غادي نبسطها نخليوها تنشف غير شوية، ولا بغيتو تدخلوها الثلاجة يعني تقريبا 2 دقائق وخرجوها. الا خليتوها قصاحت بزاف فاش كتجيو تقطعوها كاملة كتهرس لكم وما كتجيش زوينة. كيف ما شفتوا انا هنا غادي ندخلها الثلاجة 2 دقائق او دقيقة كاع وكنخرجها. صافي البنات غنخليوها تنشف شوية. بالنسبة لهذا الوجه غادي يكون هو الوجه التحتاني. دابا غادي نجيب الورق الطبخ وغادي نقلبها على هذا الشكل هذا، وغادي ندير الوجه اللي غيكون الفوق بالشوكولا البيضاء. نفس الطريقة نحاول نبسطها ونقادها مزيان. وغادي نجيب الشوكولا السوداء، غادي نضيف خطوط يعني عشوائيين كيف ما كتشوفوا. غادي ندير خطوط على هذا الشكل هذا، وغادي نجيب واحد الكيردون وغادي نقاد كيف ما كتشوفوا. صراحة هاد الحلوة هذه راه رائعة، الكبير والصغير كيبغيها. كيف ما قلت لكم البنات ضروري من الشوكولا ما تنشفش لكم بزاف، نخليوها غير واحد شوية ونحيدوها ونجيو نقطعوها. كيف ما كتشوفوا دابا كنقطعها بواحد السهولة، يعني ما غادي تهرس ليا حتى حبه، كلها كتجي مقاده وعلى شكل جليجه، وحتى في ال décoration ديالها كتجي غزاله. المهم البنات كيف ما كتشوفوا هنا قطعت الشرائط، ومن بعد غادي نقطع على هذا الشكل هذا باش كنحصلوا على الرخامه. شوفوا البنات كتجي روعه صراحة. كنتمنى la vidéo ديال اليوم ان شاء الله يعجبكم. اللي ما ابونيش في الصفحة ديالي مرحبا به. السلام عليكم.